على متن ضوء الصباح الذي قد أقامت عليه الطيور أناشيدها والغناء، سأنزل قبرك عما قليل أقيم مراسيم دفنك والأمنيات سواء، وأصطف وحدي لأذكر أسوأ ما فيك أقذر ما أنتجته النساء. سأبكي علي وأخرج من بين صدري كتاب الترانيم أدعو عليك بطول العذاب وبئس العزاء، لعل شفاهي تصلي على شاهد القبر كل مساء، فهل من غلام يصب لنا نخب هذا الشتاء.